يعيشك، مرحبا بكم. Donc premièrement معناها ال conclusion نخرجوا بها انه objectif atteint معناها entame نتاع ال championnat. الحمد لله خذينا 3 points contre équipe محترمه بالقدا، حطت un bon rythme. Donc مبروك لينا وان شاء الله بالتوفيق للمستقبل المرسى في قادم الماتشات. هو يعني في المطلق كي تقول équipe جديدة وستة لاعبين جدد، اكيد راهو الانسجام باش يصير ديما مع المباريات، وقت اللي ناخذوا النسق، وقت اللي الاولاد معناها نلقاو l'automatisme، c'est tout à fait normal. زاد كيف كيف في les entraînements. Mais الحاجة الباهيه انه اللي حاجتنا به خاصة l'organisation défensive كي نخسر الكره و les réactions، معناها اللي من بعد juste من فوق الكره وصلنا لل cage. اليوم malheureusement يمكن كان يسهل علينا الماتش لو كان ماركينا الكره الاولى نتاع اومارو. على كل لازمنا نتفاداو شوية اغلاط وقت اللي نعطيو des cadeaux لل adversaire، معناها فما شوية déchets techniques، نخسر الكره على شدان ولا استحفام اكثر من اللازم او نعطي passe غلطه لل adversaire، وقتها l'adversaire ينجم يمشي لي en contre-attaque كما صار في ال mi-temps الاولاني. هم معناها المشاكل الاداريه، معناها ماهمش مازالوا ماهمش qualifiés les deux، وشفتوا même pas حتى موجودين على البنك. بالنسبة لهم sont compétitifs، حاضرين معناها physiquement à tout moment. وقت اللي يكونوا مؤهلين قانونيا باش يلعبوا direct. ثم اللي نستنى فيه اكثر من حتى ال compartiment offensif، ال niveau لازم يطلع اكثر، وان شاء الله بال rythme تاع الماتشات يطلع ال niveau نتاع les joueurs الكل، خاصة في ال vitesse d'exécution، معناها سرعة التنفيذ. شفنا اليوم شوية lenteur، برشا شدان الكره، نخمو ياسر قبل ما نعطيو passe. Donc هذاك الكل لازم يتخدم aussi avec la concentration. المهاجم الاول يفك، ريتو numéro 9 يبدا هو يفك، الناس الكل تفك، ولكن احنا عندنا des joueurs ونحطوهم معناها plus à l'aise، نحكيو معاهم. راهو وقت نتدربوا ملاعب نعيطوا له نحكيو معاه، à part نعرفوه هو وين يلعب، les postes préférés نتاعو، وين يلقى راحته اكثر، نحاولوا نهزوه ل les zones اللي هو يرتاح فيهم. شفناه كي مشى en profondeur معناها كان باهي، حتى كي يلعب un cran plus bas باهي sur le plan défensif في ماتشات معينين. Donc باهي كي تلقى عندك polyvalence في ملاعبيه. مثلا بعض ساعات نقولوا فما entraîneur بدل poste نتاع joueur ونجح، انت تفهمها هكاك وتقول والله برافو هو نجح كي بدل poste نتاع. فما واحد اخر يقول لك علاش تبدلوا في ال poste نتاعو؟ Donc لهنا عمرنا راهو ما نهبطوا joueur في poste هو ما يرتاحش فيه ولا في situation هو ما يرتاحش. Plus ou moins نجم نقول فوق المتوسط. Ça se voit ظهر تعب surtout على المنتدبين الجدد، malgré اللي peut-être les changements اللي فما quelques-uns اللي ما كنتش معناها نستنى، كنت نستنى خير من هكا. اضافه وقت تهبط في deuxième mi-temps لازم تعطي مردود احسن من هكا برشا. ما نقولش الكل، ولكن تو نحكي معاهم معناها personnellement cas par cas ب les vidéos نصلحوا في كل شيء. بالنسبة les deux cas اللي انت حكيت عليهم، pour l'instant écartés من ال groupe لاسباب تختلف سبب من سبب الى اخر، واكيد المعلومة لازم توصل وقت اللي معناها تصير décision.